هذه كمان اليوم 12/11 بعد ما خلصنا من المجزرة اللي فوق النحل الشرس، جينا عند نحلة خينا علي فرحات. يعني فعلا اللي بده ربي نحل وبدوش يقرف من النحل يجيب من هذا النحل. هذا النحل لا بتستعمل له لا منفخ ولا بتستعمل له كفوف. هلا انا لابس كفوف لانه بعدها هيديك لحقتني، بس نحل كتير مسالم، شغله حلو مرتب. يعني نحن عم نشوف هلا نحن ببداية الشتاء بعد شوي، واسم الله ليكل الفرخ، ليكل بيض، ليكل عسل. الجيش مش مثل النحل الشرس يعني كثافته، بس انه ماشي حالها، خاصة انه هيك كانت فترة يعني صغيرة، مش عم نلطش بعلي فرحات انه صغيرة، بس انه كانت على 3 اقراص او 4 اقراص، وهلا هي تقريبا على 7 اقراص. وضعها كثير منيح، يعني كل شيء عندها، اسم الله، في عندها اكل، في عندها جيش، في عندها ولد. يعني هذا الولد بتصور اني بس يطلع بتعبي ال 8 اقراص و9 اقراص. هذا الشغل الحلو، وهذا النحل الحلو، وهذا النحل اللي مع نحال والله بلا نحال بيعطيك شغل مرتب. مع انه النحال له دور كثير مهم بالمعالجة وبالانتباه على النحلة، بس هي هذه النحلة هي منظمة حالها بحالها. يلا يعطيكم العافية، وسلموا لي على الأخ علي فرحات.